يبقى النهج اللي ماشيه بيه الحكومه. لما يجي يقولوا لي ما عادش في لا محاله من تعويم الجنيه، اقول لهم تعظيم سلام كراجل عندي الف باقتصاد، بس من اوصل البلاد لان انت بقى عندك لا محاله من تعويم الجنيه؟ السياسات الاقتصاديه الفاشله. لانهم بقى لهم سنه ونص ولا سنتين بيشتغلوا على السياسه النقديه، وكأن السياسه النقديه هي اللي هتنقذ البلاد. اوعى تدخل 10000 دولار الا ما تقول جايين منين، اوعى تخرج 10000 دولار اصل مش عارف، اوعى الكريدت كارت ما اعرفش. طب فين بقيه السياسات الاقتصاديه؟ وكأن السياسه الاقتصاديه هي السياسه النقديه. السياسه النقديه هي عجله من 4 عجلات، في حاجه اسمها سياسه نقديه، في حاجه اسمها سياسه ماليه، في حاجه اسمها سياسه تجاريه، في حاجه اسمها سياسه استثماريه. انت لا عملت حاجه في سياسه الاستثمار، ولا عملت حاجه في منظومه التجاره الداخليه والخارجيه، ولا عملت حاجه في السياسه الماليه، وعمال تلعب بالسياسه النقديه. فلازم توصل لده، لازم نوصل ان كان الجنيه لازم يتعوم. فعشان كده احنا بنحملهم المسؤوليه. مش تركه مثقله يا استاذ خالد ورثتها هذه الحكومه من حكومات سابقه حتى من قبل الثوره؟ يعني ما هو التركه المثقله دي كان ممكن لها حلول كثيره جدا تحسن الاداء. لما يبقى ادائك فاشل على مدار السنتين 3 اللي فاتوا، اللي يحصل ايه؟ ان انت توصل ان لابد من تعويم الجنيه، وتلاقي الجنيه بقى الدولار بقى ب 18 جنيه. ما انت سياستك ما انت ما لعبتش فيه. انت عندك فارق ما بين وارداتك وصادراتك بحوالي 46 مليار، احنا بنصدر ب 19 مليار وبنستورد حاجات ب 65 مليار، فانت عندك 46 مليار فرق. كيف يمكن ان انت تقلل الفجوه ديت عشان الدولار ما يبقاش سلعه؟ انت ما عملتش حاجه فيها. في اجراءات اتعملت جمهوريه، ما عملتش حاجه خالص في السياسات ديت. ما قلتش هعمل منظومه التجاره يا راجل. ده معومه بجنيه، المفروض بقى عندنا فرصه ذهبيه للتصدير. تمام. ليه؟ لان القلم اللي في ايد حضرتك ده انا كنت كمستهلك بيجي لي مثلا بجنيه، واخد بال حضرتك منين؟ كنت بستورده من الصين. لو كنت صنعته هنا في مصر كان يكلف عليا جنيه ونص، وبالتالي كنت بستورده صح. دلوقتي بقى عشان استورده هيجي لي ب 2 جنيه وب 3 جنيه لان الدولار عالي. فالمفروض ان انا اعمل مصانع للقلم ده. انا بدي بس مثال. ليه؟ لانه بقى يتكلف دلوقتي اقل من وبالتالي اعرف اكفي المحلي واصدر كمان. يعني حتى احد فوائد التعويم حتى لسه ما استفدتش انا بيه. ما كانش عندي رؤيه كافيه كاقتصاديين في مصر او رؤيه اقتصاديه تقول لي حتى لما اعوم الجنيه المفروض اعمل اتاك سريع على فين؟ اعمل اتاك سريع على التصدير، فاعلي التصدير ده 10 مليار و20 مليار في سنه واحده كنت ممكن تعلاهم. انت السياحه مضروبه فدور على منافذ اخرى. مفيش رؤيه هنا، مفيش حد قاعد شايف الرؤيه على بعضها، وبالتالي القرارات بتصدر النهارده وبكره تتلغي. النهارده بنلغي الجمارك على الدواجن، وبعد بكره بنلاقيها غلط فنلغيها ونعملها باثر رجعي وما تعرفش لمصلحه مين. البرلمان كان مفروض يسال رئيس الوزراء، اتفضل يا رئيس الوزراء قول لنا حكايه القرار بتاع الجمارك على الدواجن، سعادتك ازاي طلعته باثر رجعي عشان تفيد مين؟ عشان تفيد خالد ولا عشان تفيد محمدين ولا حسنين؟ لازم كان يقول لي. البرلمان ما حاسبوش ولا جابوا ولا. يعني حضرتك لا تسمي اللي بيحدث ده اصلاح اقتصادي؟ لا ده مش اصلاح. لا مش اصلاح اقتصادي. مردوده على المدى الطويل مش اصلاح اقتصادي. يعني. الاصلاح الاقتصادي لازم له رؤيه واضحه. انت ماشي في انهي سكه؟ انت ماشي اصلاح منظومه التجاره الخارجيه والتجاره الداخليه. ايه الفيجن بتاعها؟ ايه الرؤيه بتاعتها؟ هتعمل ايه فيها بالظبط؟ عملت ايه في سياسات الاستثماريه؟ انت عملت ايه للمستثمر عشان تعرف تجيبه بجد؟ عملت له اعفاءات اللي هو يا صديقي العزيز عندهم خلط ما بين الضرايب. يجي يقول لك انا هجذب الاستثمار بان انا اقلل له الضرايب. يا سلام، الراجل المستثمر اللي جاي اللي بيدفع عندك ضرايب ده لو ما دفعهاش عندك هيدفعها ببلده، فما يفرقش معاه الضرايب اللي انت بتسيبها له. ما هيروح يدفعها في فرنسا، هيروح يدفعها في اي بلد هو منها. فانت المفروض مش دي اللي تجيب لك الاستثمار. الاستثمار عايز استقرار، وعايز بالظبط تقول له ان اللي انت هتمشي عليه ده مش هيفاجئ انه تلاقيه بيتغير. هحاسبك ب 40% ضرايب، بس قاعدك ما دام انت بدات المشروع على الشريحه دي عمري ما هاجي في النص اقول لك بقوا 50%. ما عندوش مشكله ان انت تعلي له ضرايب، ما عنديش مشكله في اي حاجه، بس يبقى فاهم راسه من رجله.